عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه يا جماعة؟ يا رب دايما تكون بصحة وسلامة يا رب. الفيديو بتاعنا النهاردة هنتكلم فيه على القروش اللي هي القديمة والباريزة والشيلين، يعني حبة تشكيل كده عملات. في ناس بتفتكر ان هي ملهاش اي قيمة، بس عايز اقولك ان العملات دي ليها قيمة وغالية جدا، تكاد تصل ل 300 جنيه 400 جنيه 500 جنيه للقطعة الواحدة. بس طبعا ده سعر الأنصر، يعني السعر اللي هو زي حالة البنك، العملة زي حالة البنك، مش الحالة الجيدة ولا الحالة الرديئة. الأسعار اللي أنا جايبها النهاردة دي أسعار الحالة الأنصر، مش الحالة الجيدة ولا الرديئة. فخلونا قبل ما نبدأ زي ما احنا متعودين نصلي على سيدنا النبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وتكون أول عملة معانا النهاردة القرش اللي هو بتاع الأهرامات. ده إصدار سنة 1984 وانتهى الإصدار سنة 1984، وفي إصدارين من القرش ده على حسب برضو وضع التاريخ. يعني التاريخ مثلا هنا على على الشمال بيبقى 1984 اللي هو التاريخ الميلادي على الشمال، وفي إصدار تاني بيبقى اللي هو التاريخ الميلادي بيبقى موجود على اليمين. تمام، في إصدارين يعني، وكل واحد ليها سعر من دول، بس خلينا النهاردة ده اللي على الشمال، الإصدار التاريخ اللي هو على الشمال. تمام، إصدار سنة 1984 وانتهى الإصدار بتاعها سنة 1984. معمول من مادة البرونز والألمنيوم، بوزن 2 جرام، والقطر بتاعها 18 مليمتر، والسماكة بتاعتها 1.2 من 10 مليمتر. عدد السك بقى، كميات السك، في ناس والله يعني بتتكلم مثلا في 20 مليون قطعة، وفي ناس بتقولك لأ ده أكتر بكتير، ده أكتر من 40 مليون أو 50 مليون قطعة، بس عدد السك الرسمي مش موجود. تمام، أنا بقولك الشائعات اللي بتمشي يعني في السوق، بس إيه، ده ما تاخدش بيه، يعني أنا ذات نفسي ما تاخدش بيه. طالما مفيش بيان رسمي خلاص هعتمد ان العملة ملهاش اي كميات سك او اي اصدار وخلاص. هتعامل على حسب العرض والطلب والسعر في السوق، والاسعار ديت متوسطات، وعلى حسب برضو ده تسعير الاي بي لانه بيحصل فيهم زيادات. عشان فكرة الاسعار، الناس مش بتعتمد الاسعار، يعني بتقولك الاسعار غالية عندي، وفي اللي يقولك الاسعار رخيصة جدا عندك. فهي على حسب كل واحد دي عملتك، وانت قدرها بنفسك. عامة يعني سعر العملة ديت للأنصر ب150 جنيه، بواقع 3 دولار للقطعة الواحدة. نخش على تاني عملة معانا النهاردة، القرش اللي هو بقى زي ما انا قلت لكم، التاريخ الميلادي بتاعه على على اليمين مش على الشمال. تمام، إصدار برضه سنة 1984 وانتهى الإصدار سنة 1984، والوزن 2 جرام، والقطر 18 مليمتر، والسماكة 1.2 من 10 مليمتر. زيها زي أي حاجة، زي يعني زيها زي العملة اللي قبلها. تمام، بس هي بسعر أعلى ب200 جنيه، بواقع 4 دولار، وده يعني يدل إن هي مطلوبة، وإن عدد السك فيها يعني اللي المتاح منها قليل جدا. ف يعني تاخد بالك إن ديت هي الأغلى، هي الأندر، إن التاريخ قصدي الميلادي يبقى على يمين العملة مش على الشمال. تمام، المهم يعني نخش على تالت عملة معانا النهاردة، الاتنين قرش برضو فيها إصدارين، في تاريخ برضو على الشمال وتاريخ على اليمين. التاريخ اللي هو على الشمال في العملة ديت إصدار سنة 84 وانتهى الإصدار بتاعها سنة 1984. معمولة من مادة البرونز والألمنيوم، الوزن 5 جرام، القطر بتاعها 21 مليمتر، السماكة بتاعتها 1.46 من 100 مليمتر مربع. نخش بقى ايه سعرها، بسعر 350 جنيه، بواقع 7 دولار للقطعة الواحدة. دي أسعار الإيباي، عمال أكد في الفيديو، دي الأسعار اللي بيتباع بيها على الإيباي، مش أسعار السوق المحلي بتاعنا. تمام، نخش برضو بقى على الخمس قروش، كل دي عملات الأهرامات 5 قروش. برضو التاريخ على التاريخ الميلادي على الشمال، إصدار سنة 1984 وانتهى الإصدار بتاعها سنة 1984. معمولة من مادة البرونز والألمنيوم، الوزن بتاعها 4.9 من 10 جرام، القطر 23 مليمتر، السماكة بتاعتها 1.6 من 10 مليمتر. بسعر الأنصر 400 جنيه، بواقع 8 دولار. خش بقى على ال5 قروش بقى، بس التاريخ بقى ايه متغير. التاريخ الميلادي هنا بقى على اليمين 1984، إصدار سنة 1984 وانتهى الإصدار بتاعها سنة 1984. معمولة من مادة البرونز والألمنيوم، بوزن 4.95 من 100 جرام، والقطر بتاعها 23 و4 من 10 مليمتر، والسمكة بتاعتها 1.6 من 10 مليمتر. بسعر للأنصر 500 جنيه، بواقع 10 دولار. ده يبين لنا ان العملات القروش ان هي لو التاريخ بتاعها، هي مش كله، بس هو افتراض من عندي ان
طول ما التاريخ موجود على اليمين، التاريخ الميلادي موجود على يمين العملة زي ما ظهر قدامك في الصورة، فعلا ان العملة دي غالية. تمام. زي ما انا قلت لكم سعرها ب500 جنيه بواقع 10 دولار. ودي الاسعار للانصر، الحالة الانصر. في بقى 5 قروش بقى اللي هو يعني برضو نفس يعني 5 قروش عادي، ونفس الإصدار نفس السنة، بس التاريخ كبير موجود فوق، هما الاتنين مكتوبين جنب بعض. إصدار سنة 1984 برضو، وانتهى إصدار سنة 1984. معمولة من مادة البرونز والألمونيوم. الاختلاف في الوزن، يعني اللي قبلهم كانوا 4.95 جرام. شوف بقى الاختلافات فين. الوزن هنا 4.1.9 جرام. القطر بتاعها 23 مليمتر، والسماكة 1.8 مليمتر. يعني حتى متغيرة في القطر، وحتى متغيرة في السماكة، حاجات بسيطة بس بتفرق مع اللي بيجمعوا العملات. تمام. بسعر للأنصر للقطعة الواحدة 650 جنيه بواقع 13 دولار. نخش بقى على ال5 قروش بتاعة اللي هو الناس بتسميها قروش الفازة. ال5 قروش إصدار سنة 92، إصدار سنة 1992، وانتهى الإصدار بتاعها سنة 1992. معمولة من مادة النحاس. كان كل اللي قبل ده برونز وألمونيوم، خلي بالكوا دي هنا نحاس. معمولة من النحاس بوزن 3.2 جرام، والقطر 21 مليمتر، والسماكة 1.48 مليمتر. الوزن والقطر والسماكة كله مختلف تماما وأقل عن العملات اللي قبلها. تمام. بسعر للأنصر سعر الأنصر 450 جنيه بواقع 9 دولار. ال5 قروش برضه إصدار سنة 2004، إصدار سنة 2004، وانتهى إصدارها سنة 2004. معمولة برضو من النحاس عادي. الوزن 1 جرام و95 من 100. اللي قبلها كان 3 جرام. يعني انت واخدين بالكوا، بتحس ان انت كل ما تتقدم الشيلن وزنه عمال يقل، لدرجة ان انت مش هتلاقيه في ايديك بعد كده. الوزن 1 و95 من 100 جرام، والقطر 18 مليمتر، والسماكة 1 و22 مليمتر. على فكرة انت لو كتبت المعلومات اللي انا بقولها لك دي في ورقة، على حسب برضو العملات اللي معاك، هتلاقي في اختلاف كبير. يمكن نفس العملة 5 قروش، بس 2004 تلاقيها مختلفة تماما عن 2092، عن 1984. يعني مختلفين تماما عن بعضهم. الشيلين تحسوا انه عمال يقل. المهم يعني القطر 18 مليمتر زي ما انا قلت، والسماكة 1 و22 من 100 مليمتر. بسعر الأنصر 250 جنيه بواقع 5 دولار. نخش بقى على البريزة بتاعة القلعة. إصدار سنة 84، إصدار سنة 1984، وانتهى إصدار سنة 1984. معمولة من مادة النحاس والنيكل، بوزن 4.49 من 100 جرام، والقطر بتاعها 21 و81 من 100 مليمتر، والسماكة 1 و35 من 100 مليمتر. بسعر للأنصر للقطعة الواحدة 150 جنيه بواقع 3 دولار. نخش بقى على ال10 قروش. إصدار سنة 92، معمولة من مادة النحاس. اللي قبلها كانت معمولة نحاس ونيكل. دي نحاس بس، فهتلاقي يعني فرق حتى في التشكيل وشكل العملة ذات نفسها. دي تحسها لونها الفضة دوت بسبب النيكل. التانية نحاس أصفر، يعني زي 95% نحاس أصفر أصلا. تمام. إصدار بتاع ده 1992. معمولة برضو من مادة النحاس. الوزن 4.9 جرام، والقطر 23 مليمتر، والسماكة بتاعتها 1 و75 مليمتر. بسعر الأنصر للقطعة الواحدة 350 جنيه بواقع 7 دولار. يا جماعة أنا بقول لك المعلومات عن العملة وتسعرها أنت، يعني بمزاجك انت عايز تحط سعر اعلى، ده يعني ما يمنعش حاجتك انت، وانت اللي حر. مفيش حاجة محكومة، يعني انت مش محكوم بسعر. تمام. هي عرض وطلب، وانت وشطارتك برضو ان انت تنزل تبيع العملات دي. وما تنزلش طبعا هتبيع عملة واحدة، انت هتجمع برضو بعد العملات كده وتنزل تبيعهم. وانا عايز اقول لك ممكن تاجر يشتري منك مجموعة عملات لدرجة يعني بسعر عالي، عشان خاطر هو محتاج عملة ولا عملتين في وسط المجموعة. فعشان خاطر تقدر تبيع وخاطر تكسب من العملات القديمة اللي معاك دي، جمع مجموعة تشكيلة حلوة كده. عملات من ديت على عملات مثلا بتاعت الهواة الجنيهات، اللي انا كنت بقى عامل سلسلة جنيهات اللي هي بتاعت بقى عبد الناصر وعيد الجلاء وكده. فانت جمع مجموعة حلوة كده، بحيث برضو ان انت تبيع كله. يعني بيع يعني معظم اللي معاك
تقدر تستفيد بفرق الاسعار. تمام، دخل دي في دي، دخل دي في دي، وانت وشطارتك مع التاجر. يعني اكتب المعلومات دي، تبقى عارف بقى كميات السك. هنا ما قلناش كميات السك، في فيديوهات تانية انا بقول لك فيها كميات السك. تبقى عارف الندرة اللي معاك، تبقى عارف الحاجة اللي معاك ديت، عشان ما يضحكش عليك. عشان الحاجات دي ده اللي مدخلني اساسا في محتوى العملات. انا مش عايز حد يضحك عليكم. سيبك من الاسعار اللي انا بقولها، اللي عايز تاخد بيها ده يرجع لك. انا بقولك ده متوسطات، واللي بيتم فعلا فعلا البيع بيها على الاي بي. تمام. وان شاء الله يعني انتظرونا في الفيديو القادم. برضه هكمل سلسلة الريال بقى بعد كده، والقروش برضه في نفس السنة ونفس الاصدار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.